ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم راح نلعب mm2. طبعا قبل لا نبدأ لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب ويلا نبدأ. الحين بعد ما بدينا شوف إذا بدينا نرجع لكم سويا. نسيت أذكركم طبعا صح نسيت أذكركم الفيديو من جيمين، يعني جيمين سويا ما باللي قبله على طول بدينا. حتى مثل ما قلت حتى أول ما دخلت بدينا فقلت غني ألعب شوي ومت. طبعا أكيد كيف يطلعون من هنا سؤال ما له جواب. كذا عادتنا شو صح بس ما أبي أسوي. يلا يا رب اصلح يا رب اصلح يا رب اصلح. لا يعني الحين أخسر يعني بس كذا قاعدة أجمع فلوس كذا ما أسوي شيء. شنو ذا؟ يما يفتح الله وناسب. طيب تسكر بقول ما يتسكر. يلا باي لا حد يدخل. أمزح خلينا نروح نجاهد معاهم. بسرعة افتح بليز بسرعة معجل. بسرعة حتى ما خليته يفتح. يما شكله ذا ذي قصدي. وي سوري أنا آسف والله سوري يما سعدي يما ايش أقول وي عليك حرامية. بس بليز لا تجين بليز لا تجني يما ضحكني يطلع شيطانها. استغفر الله قهر والله قهر. هذاك اي والله فايز اصلا دي ما تتحرك. والله سكنها حلو. إذا بدأ الجيم نرجعكم متعودين طبعا. بدأ الجيم. لا ليش طيب شكلي بزيد جيم. ايش بزيد جيم. يلا يما أبي أشوف الحادثة يا أخي. شوف إيش اللي يصير. في واحد ما تنام. هذه صح والله ما أدري بس ما أتوا الناس. وين الناس؟ دي شكله ذي يما شكله هي والله شكله استغفر الله والله ما أدري بس شكله هي. حرام والله صدق طلعت هي. استغفر الله. بزيد جيم طبعا. آخر جيم ما راح أزيد. إذا بدأ الجيم نرجع لكم. ما أدري فازت ولا لا. دقيقة اللي والله فازت. فازت. مبروك يلا عادي. يلا الحين بيبدأ الجيم. بدأ الجيم نرجع لكم. أقول يا رب كفو والله أسطورة. لحظة أنا هذا كفو ذبحتها. أوكي ذبحتها صل عليه. أوكي اللي يجي استقبال ما عليكم. طبعا أبدا ما أحب السلاح أبدا ولا أعرف فيه أصلا. ما أعرف إلا أوكي يا ربي اقتلها. تعالي شوية كذا فكري بشيء. هذا ما عندك تفكير يا أخي. ما تفكرين بشيء ما شاء الله عليك. خليه أبيها تيجي هي والله ما أجيلها. ايش جثة حقتها. ولا قدام ولا يقول ايش شنو ذا. طبعا الجثة حقتها ما شاء الله والله في فلوس. والله اروح ادرعم خلاص طفشت وانا استقبل. ما في حد يستقبل يا رب. انا لا تخافون يعني ما راح اذبحكم. ذبحتها والله ذبحت ما شاء الله عليك. انت تعالي انا بيها. ما ادري حقت عليها يا اخي. وينها يما وينها راحت. بس والله خايفة ترى ذبحتها وخايفة ما ادري ليه.
ذبحته أبدا. استقبال خاف يستقبلني يما، ما عارفة أبدا ألعب بالسلاح سويا. آخر جيم وناسة يا أخي، والله مستانسة مرة يا أخي. وين الناس؟ ماتوا كلهم والله. بخلي السلاح قدامي يا أخي. وين؟ ما في أحد والله، ما في أحد. هذه تعال، لا أذبحك اليوم. قربت منك. ذبحتها ولا ايش السالفة؟ هي هنا صح؟ وش صار؟ اي ليش جاب مني سلاح؟ صح، خلص الوقت اعتقد صح؟ حرام والله حرام. انا فزت، يس وناسة. الحمد لله اني فزت والله وناسة. بس وبس هذه كانت نهاية الفيديو. وفي نهاية هذا الفيديو لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب. بس باي، أحبكم.